السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم اشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا واحد ليكتور ديكسيون اللي العنوان ديال هاد البويم هادي ولا هاد البويزي جو اي مون تيليفون لا باج 89 ديال لونيتي 3. اذا كما تشوفوا هذه هي لا ليكتور ديكسيون ديالنا. غادي نحاولوا نقراو هاد البويم ولا هاد البويزي وغادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون اللي غادي يجيو من بعد. اذا العنوان ديالها جو اي مون تيليفون، اذا هذاك هي سي ان اش اسبيري، اذا غادي نقراوها. اذا هذا تيكره التليفون ديالو. غادي نقراو هاد البويم ان شاء الله. Je hais mon téléphone. C'est un objet assez pratique, mais très souvent problématique. Puis-je m'en passer aisément pour vivre en paix et calmement? Lui qui sonne n'importe quand, si je conduis au même avant. Et au moment de ma prière, il hurle fort, c'est la galère. Je le hais bien quand il me prend au dépourvu et me surprend. Je le méprise de tout cœur et je lui veux tous les malheurs. Je vivrai bien isolément, car il me pèse énormément. De plus, ma bourse en souffre tant, et ma santé en a autant. إذا كما شفتوا هذا هو ولا هذه هي البويم ديالنا. كان العنوان ديالها جوي مون تيليفون. اذا تيكره التليفون ديالي. وكيفاش شفتوا هذا لو بويت هذا ولا هذا الشاعر هذا كيفاش يعبرنا على الكره ديالو للتليفون ديالو. قالك سي ان اوبجي اسي براتيك مي سي ترو مي تري سوفون بروبليماتيك. يعني هو الي براتيك يعني عملي ولكن فيه دي بروبليم. بويج مون باسي ايزيمون pour vivre en paix et calmement. قالك انا ما كرهتش مون باسي ايزيمون باش نعيش انا في اون بي اي كالمومون، يعني باش نعيش في سلام و اون كالم، حيت هو تيدير ليه ديرونجمون. لوي كي سون نامبورط كون، قالك حتى هو تيصوني في اي وقت. سي جو كوندوي او ميم افون، يعني فاش تنكون تنسوق الطوموبيل ولا فاش او ميم افون ولا قبل. Et au moment de ma prière في الوقيته ديال الصلاة ديالي il hurle fort c'est la galère. قالك تيغوت بالجهد سي لا غالير. لا غالير هي واحد الباطو اللي كانوا تيستعملوا شحال هادي، يعني هو شبه لنا هاد الغوات ديالو بحال لا غالير. je le hais bien quand il me prend، يعني قالك تنكرهو بزاف quand il me prend في الوقيته اللي تناخدو au dépourvu et me surprend. je le méprise de tout cœur، يعني قالك انا ما تنحملوش من الاعماق ديال القلب ديالي. je lui veux tous les malheurs، تنشوف فيه بانه فيه غير لي مالور. je vivrai bien isolément، قالك أنا بغيت نعيش isolément يعني يعيش بعيد عليه. car il me pèse énormément، لأنه هو قالك تيدرونجيه. de plus ma bourse en souffre tant et ma santé en a autant. دونك كيما شفتوا هذه هي البويم ديال لي زادور. إذا فيها جو هي مون تيليفون. نحاولوا دابا نجاوبوا على les questions. J'observe, je découvre. Je lis le texte et je réponds aux questions. Qui est l'auteur du texte؟ إذا شكون هو الكاتب ديال النص ولا شكون هو الشاعر لو بويت. إذا سي d'après les Adores. إذا سميتو les Adores. إذا l'auteur du texte est les Adores. السؤال الثاني que font les personnages représentés par les images؟ إذا شنو تيديروا هاد الناس هادو لي زونفون ولا هاد لي بيرسوناج اللي كاينين في التاور؟ Allô, bonjour Driss, c'est Fouad, il n'y a plus de réseau. Oui, bonjour Fouad. Donc, هادو تيهضروا في التليفون. نكتبوا il parle au téléphone. السؤال ثلاثة de combien de strophes ce poème se compose-t-il؟ إذا شحال فيها من ستروف؟ إذا كما تشوفوا 4 ديال لي ستروف. Il se compose de 4 strophes. في كل ستروف شحال كاين عندنا من فيغ؟ في كل ستروف شحال عندنا من بيت شعري؟ إذا عندنا فيه 4 فيغ. كل ستروف فيها 4 ديال الأبيات الشعرية ديال لي فيغ. إذا 4 ديال لي ستروف وكل ستروف فيها 4 ديال لي فيغ. دونك غنكتبو 4. il y a 4 vers dans chaque strophe. السؤال الرابع قالوا لنا combien y a-t-il de vers dans chaque strophe؟ إذا شحال عندنا من فيغ في كل ستروف؟ شحال عندنا من بيت شعري في كل ستروف؟ كل مقطع شعري. ستروف هو واحد المقطع شعري. نمشيو دابا جو كومبرون. قالك جو رولي لو تكست اي جو ريبون او كيسيون. نحاول نقرا لكم انا النص قراءه اخرى وباش نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون من بعد.
اذا نحاولوا نرجعوا نحاولوا نقراو البويم ديالنا باش نجاوبوا على لي كيسيون ديال جو كومبرون. Je hais mon téléphone. C'est un objet assez pratique mais très souvent problématique. Puis-je m'en passer aisément pour vivre en paix et calmement, lui qui sonne n'importe quand si je conduis au même avant, et au moment de ma prière, il hurle fort, c'est la galère. Je l'ai bien quand elle me prend au dépourvu et me surprend. Je le méprise de tout cœur et je lui veux tous les malheurs. Je vivrai bien isolément car elle me pèse énormément. De plus ma bourse en souffre tant et ma santé en a autant. إذا كما شفتوا قلنا هذه هي البويم ديالنا، حاولنا نقراوها قراءة ثانية غير باش نجاوبوا على لي كيسيون. قالك جو غولي لو تكست et je réponds aux questions. دونك حنا حاولنا نقراو قراءة ثانية. Qui parle dans le poème؟ إذا شكون اللي تيهضر لينا في لو بويم؟ ولا qui parle dans le texte plutôt qui parle dans le texte فاش شكون اللي تيهضر لينا في النص هو لو بويت. اذا سي لو بويت qui parle dans le texte، اذا هو الشاعر هو اللي تيهضر لينا في النص. je relève les expressions qui montrent que le poète est son téléphone. اذا غادي نشوفوا شنو هما لي زيكسبرسيون اللي تيبينوا لنا بان الشاعر تيكره التليفون ديالو. نحاول نكتب لكم لي زيكسبرسيون. عندنا دي زيكسبرسيون بحال كيقولوا je hais, il hurle fort, je le méprise de tout cœur, je lui veux tous les malheurs. دونك كما شفتوا هادو بعض العبارات اللي تيبينوا بان لو بويت تيكره التليفون ديالو بزاف. بالنسبه للسؤال 4 قالك جو شيرش لو سونس دو سي مو دون لو ديكسيونير. دونك غتستعملوا الديكسيونير ديالكم غتقلبوا على المعنى ديال هاد الكلمات هادو. نحاول نشرحهم لكم انا اون arabe. بالنسبه لجو ولا لو فيرب هير، لو فيرب هاير، اذا عندنا جو هي لو فيرب هاير، اذا هو تيكره. بروبليماتيك فيان دو بروبليم، اذا هو يعني تيدير له مشاكل. ايزيمون يعني جايه من ايزي هو سهل يعني ساهل. غالير قلنا هو داك الباطو ولا داك النافير اللي كانت واحد السفينه قديمه كانت بداك بالشراع افوال. سوربروندر جايه من سوربريز يعني سوربروندر هي تنفاجئ، وسوفرير هي جايه من لا سوفرونس. دونك سوفرير هي المعاناة ولا يعاني. نتوما تقلبوا على هاد الكلمات هادو في الديكسيونير وتحاولوا تكتبوا لا ديفينيسيون ديالهم. قالك جو لي بيان لو بويم، جو دي لي ستروف l'un après l'autre, je marque les pauses. اذا نحاولوا نقولوا لي ستروف l'un après l'autre, je marque les pauses. Je respecte les rimes et j'articule bien en respectant le découpage syllabique. Je le hais bien quand elle me prend au dépourvu. إذا نحاولوا نقراو، تحاولوا تقراو قراءة واحدة أخرى ديال هاد البويم هادي ولا هاد البويزي ديالكم، وغادي تحاولوا تحطوا ولا تحاولوا تماركيو لي بوز وتحاولوا ديروا هاد ديكوباج سيلابيك. اذا هذه هي البويم اللي كانت عندنا، كان العنوان ديالها جو هاي مون تيليفون. نتمنى تكونوا فهمتوها، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بالبارطاج ديال لا فيديو اكيد الى عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس نقدمو في القناه، ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.